بونجورنو أو صباح الخير. هنيجي للمحاضرة الرابعة الجزء الأول، وهنخلص الأرقام صفحة 24. هنخلص آخر جزئية في الأرقام علشان نتكلم عن فيربو أفيري، فعل التملك. 40 40 50 50 60 60 70 70 80 90 100 100 101 سهل جدا زي العربي 110 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 1000 1000 1001 طيب 2000 2000 10000 10000 100000 100,000 1,000,000 مليون. من ضمن الكلمات اللي احنا بنقولها وهي ايطالي مليون، هنقول مليون هو بالايطالي مليوني، un milioni يعني مليون، 2 مليوني، 1 ملياردو، مع تمنياتي ان كلكم يكون معاكم 1 ملياردو دي اورو. طيب الاول بريمو، secondo, terzo, quarto, quinto, sesto, settimo, ottavo, nono، مش نونو الجد، نونو، decimo, undicesimo, dodicesimo, tredicesimo, quattordicesimo، quindicesimo، ما تقلقش ان الكلمة طويلة انت بتقسمها، sedicesimo, diciassettesimo، diciottesimo، diciannovesimo التاسع عشر، ventesimo العشرين، ventunesimo، ventiduesimo، ventitreesimo، ventiquattresimo، venticinquesimo، ventiseiesimo، ventisettesimo، ventottesimo، ventinovesimo، trentesimo التلاتين، trentesimo، trentunesimo، trentaduesimo، الأربعين هنا quarantesimo، الخمسين cinquantesimo، sessantesimo، settantesimo، ottantesimo، novantesimo، centesimo المئة، centunesimo هي مسألة تعود وتكرار مش أكتر، وهي نفس الحكاية 100 وديشي هتبقى 110 112 200 200. طيب 300 300 ميليسيمو الألف، الألف واحد ميليسيمو بريمو. دي حاجات يعني بتيجي بالتكرار ما تقلقش من كبرها. 100 ميليسيمو 100,000، مليونيسيمو المليون. طيب ده بالنسبة للأرقام. هنيجي بقى كده احنا خلصنا الأرقام كلها، هتسمعها بس حضرتك أكتر من مرة. وهنا هنتكلم عن أول فيرب هناخده، وهناخده حتى بسرعة، وهو سهل جدا جدا. هناخده بسرعة لأنه هيتكرر معاك في أي كونفرساتسيوني، في أي محادثة، في أي هيتكرر معاك في اللغة الإيطالية بصفة دايمة. إيو أو أنا عندي أو أملك أو لدي أو معي، إيو أو un telefono، ده هو تليفونينو علشان صغير، التليفون بتاع البيت تليفونو، التليفون الصغير تليفونينو. الطلاينة بيصغروا الشيء دليل على صغر حجمه. جاتو قطة، جاتينو قطة صغير. طيب
tu hai أنت تملك. tu hai una bottiglia di acqua إزازة مية. lui ha lei ha lei ha noi abbiamo voi avete loro hanno طيب حرف الأكا هنا ما بيتنطقش وكده هيبقى مثلا ايو او زي حرف او بس هيبان طبعا من مجمل الحديث. طيب لورو عنه، وفي حاجة احنا خدناها قبل كده ان عنه دي يعني سنة. طب اعرف ازاي ان دي عنه اللي هي سنة ولا عنه اللي هم لورو عنه؟ من مجمل الحديث طبيعي، ما تشغلش بالك بالفاصلة والقاعدة لان اسهل ان انت هتاخدها من مجمل الحديث. لوي وفي حرف اللي هو حرف الجر. اسكولا طيب اكازا في البيت في المدرسة، يبقى هتعرفها برضو من مجمل الحديث. المهم ان انت تعرف ايو او تو اي لوي وهكذا. وامتى هتعرف ان هو غائب وامتى هتعرف ان هو حاضر، وامتى تصرف الضمير، امتى تعرف ان ده حضرتك او هو او هي. لا ده هيتعرف طبعا مثلا زي الارقام اللي احنا قلناها قبل كده هيستخدم معاها التصريف اللي هو حضرتك اللي هو لي او سينيوري سينيورا سينيورينا دكتوري بروفيسوري بروفيسوريسا، دي كلها هتتصرف مع اللي هي حضرتك. اللقب طبعا هنضيف له لي لو احنا عاوزين نتكلم عنه اذا كان هو موجود او هنتكلم عنه كغائب. طيب وهنا امثله صفحه 22. io ho una bambina، انا عندي طفله. tu hai un cane، lui ha una macchina، lei ha una bella casa، lei ha un figlio، noi abbiamo dei gatti، un gatto dei gatti، voi avete tanti amici، voi avete tanti amici، loro hanno 2 sorelle، loro hanno delle penne اللي هو القلم القلم الجاف. طيب طبعا الارقام احنا خدناها، يبقى احنا كده خدنا فيرب افيري. ما تقلقش ان هو بسرعه ان احنا هيتكرر معانا كتير جدا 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 في محادثات جايه كتيره جدا.